الجو عائلي، موسيقي وفني بزاف. سبحانك يا إلهي جود. في فنانة كبار، في رسامه كبار خرجوا منه. اللباس ديالي اللي كنعطي افكار للمصممه ديالي. تفكر يوم تلعب فيه. كنتي un rappeur marocain. البيك دتون. مبروك ليك على الالبوم الجديد اللي فيه خليط. الله يطول في عمرك وكنشكره بزاف وكنقول له. وراح يكون بعنوان بدري، راح يكون من كلمات لك سؤال على مهلك يا عبدو. يلا هيدي perfect. لكن ما قسيت. احسها يعني تذكرني فيها، نلعب مع بعض، اذا عندها شيء تبي تسويه. ذوق العذاب اللي معك ذوقتني. شكرا لك لانك باركت لي، وشكرا لكل الناس والجمهور اللي دعمتني. بزاف الحوايج، خدات خطافت الرجال، خدات الراجل. تقدم اعمالها بكل طلاقه والجمهور جدا متعب. يا جبال ما يهزك ريح، شفت منك ياما ياما. ومحشة بنتي، خاصني نرجع لها، خاصني مسؤولية كبيرة. صرت اقول لها انا ما استغنى عن اكلك، اكلك لذيذ ما اكل غيره. وما عندهاش الحظ كما تنقولوا انها توصل لخارج ارض الوطن. لهم طابعهم اللي كانوا عليه من زمان والحمد لله. وخصوصا انها في مصر بلد الفن الاصيل والنجاح والقبول بيد الله. راه الا ربي ما بغاش يعطيك شي حاجة. ماشي كتلقى الناس كيتسناو فيك، هذاك هو سر النجاح، ماشي مشاهدات او ارقام. لانه تتحدى تعال من غير اي باس. ما شاء الله حبيبه ديالي، مبروك عليك. المدن اللي تنعشقها المغربية وكنعشق ناسها اللي كيبغيوك وكيحبوك، راه غادي يشوفوها المغاربة كاملين ان شاء الله والوطن العربي كامل باذن الله. نشوف اللي طاحوا من عيني. كانت بعض الاشياء اللي خلتني حتى نفسيا غير مهيئة انني ننزل البوم او ننزل single. اش فيها كاع الى وليت انا يا وحده حره. فرصة، ولكن دائما الاصوات ديالهم او les maquettes ديال الاغاني ديالهم تيتعطاو لشي واحد اللي غيخلص فلوس. هذيك تصدم بحالي ليلى روز. لا انت اللي شفتيها في التصويره شنو قلتي في خاطرك؟ العريض اللي ما خيبنيش كنقول لهم شكرا لكم بزاف، لانكم نتوما بلا بكم الفنان ما يمكنش يكون.